كاين هذا الشكل هذا اللي يلاه جابوه هذا العام Primark، deux couleurs، فيه البوردو وفيه البيج. وليا هاد الحلاوه، عرفتي لقيت البنيتات ديال lycée، البنات les adolescentes كيتخاطفوا عليهم، كياخذوا منهم. كاين هاد الشكل هذا، تخيلتو مع شي jupe في ال noir ولا شي كسيوه تحتو في ال noir، غزال بزاف، واحد style اللي هو chic et classe. Vraiment coup de cœur ديالي، عجبني هاد la couleur هكا blanc cassé وفيها الطريزات في الصدر. La couleur صراحة tendance، هي اللي خارجه هاد العام، زوينة la couleur ديالو. هذا شكل اخر، هذا بال capuche و faux cuir، ومن الداخل سخون بزاف، مصوف من الداخل. هذا style هذا اللي كيجي بلا كمام وبال capuche، الطولة ديالهم ما طواليش بزاف وما قصارش. السلام عليكم عشاق الجولات، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. هذا الفيديو كما كتشوفوا من داخل Primark، جيت نصور لكم جديد في ملابس الخريف والشتاء عندهم بالنسبة les femmes. هنا بديت لكم بهاد les bottes هادو demi-talon اللي طالعين ديال la marque Rita Ora، دايرين 30 اورو. وهاد سبيبطات هادو classe وزوينين، عجبني la couleur ديالهم، كاين في ال marron، ما عرفتش واش كاين d'autres couleurs، mais هنا لقيت غير ال marron، داير 20 اورو. وهنا كنصور لكم شنو ملبسين les mannequins باش تعرفوا تاخذوا idée شنو عندهم في الملابس. ودزت نصور لكم هاد les gilets هادو، هاد الشكل هذا فيه deux couleurs، هاد الباج هذا وهذاك اللي حداه orange brique، دايرين ب 14 اورو، كيجيو قصارين. وكاين هاد الشكل هذا، هذا فيه شي 3 ولا 4 couleurs، فيه هاد le vert، فيه le rouge وفيه le gris، حتى هما دايرين ب 14 اورو، كما قلت كيجيو قصار. كاين هاد الشكل هذا اللي يلاه جابوه هاد العام Primark، كنت كنشوف في les pages comme Shein و les pages ديال اللي كيبيعوا الحوايج ديال تركيا، هاد العام جابوهم. فيهم هاد ال col، عنده col chemise فيه des détails بال beige وفي اليدين وكذلك لتحت في الجلايل، فيه deux couleurs، فيه البوردو وفيه البيج، الثمن كما قلت 16 اورو. كاين هاد الشكل هذا بالصوفه، كيجيو شوية هادو cache-fesses، هادو دايرين ب 20 اورو. غير الشوفه فيهم كتسخن، يعني جايين سخونين هكا الفصل البرد. وشوفوا ليا هاد الحلاوه، عرفتي لقيت البنيتات ديال lycée، البنات les adolescentes كيتخاطفوا عليهم، كياخذوا منهم. كتبان لبسه انيقه بحال راك لابسه شوميز من تحت وهي غير ملصقينها في ال col وفي التحت، كيجيو cache-fesses بحال هاد الشكل هذا كيدير 14 اورو التريكو بالكمام. وكاين les tricots sans manches بحال هذا داير 18 اورو، فيه هاد الشكل هذا وهذا حتى هو 18 اورو، واللي حداه حتى هو ب 18، غير هو الشوميز كاينه في ال col، فيه الوان ال gris وال saumon. وكاين هذا بيض وكحل كيدير ب 21 اورو. شوفوا ليا هاد الجين شحال زوين، هذا داير 22 اورو، كيجي هكا مطوي من تحت، style ديالو هكا. كاين هاد les tricots هكا بال capuche دايرين 19 اورو. هاد الجيلي هذا شوية قصير داير 14 اورو، la couleur ديالو تقريبا روج. وهذا اللي حداه داير 20 اورو، هذا شوية cache-fesses، هاد البيج مع هاد الصطيفات في هاد اللون. كاين هاد الشكل هذا، تخيلتو مع شي jupe في ال noir ولا شي كسيوه تحتو في ال noir، غزال بزاف، surtout السيدات اللي خدامات هكا، واحد style اللي هو chic et classe. هاد الجيلي هذا في هاد ال mélange د ال couleurs عجبني بزاف، ال gris et noir، في هاد ال broderie في اليدين وفي الصدر. اما هذا ف vraiment coup de cœur ديالي، عجبني هاد la couleur هكا blanc cassé وفيها الطريزات في الصدر بهاد ال couleur bordeaux ال bleu، mélange de couleurs عجبني بزاف، و surtout مع هاد les boutons هكا في ال doré، عطاه واحد style انيق و très chic. دوزو دابا المعقول، المونطويات. هنا صورت لكم هاد ال manteau هذا كيجي طويل سخيخ الصراحه، غير اللي ما عجبنيش فيه هو ال doublure من تحت ما دايرينهش، فكيبان ديك الجيوبه، انا جاتني شوية ناقصه، ما عجبنيش ديك ال doublure اللي ما كاينش. هاد style هذا فيه هاد ال couleur بحال زيتي وفيه هذاك بحال marron، هادو دايرين ب 28 اورو. فيه حتى ال noir، فيه حتى ال noir. انا وريتكم صورت لكم هي هاد الزيتي مع ال marron، ها هو ال noir ديالو هو هذا اللي حداه، اولا هاد ال noir هذا شكل اخر، هذا فيه doublure من تحت، هذا ب 40 اورو. وكاين هذا الشكل هذا بوردو اللي كيجي بلا صدايف، هذا كيجي بالحزام، هو اللي وريت لكم في الاول في المانكان. دابا نرجع نصورو مزيان على المانكان. هذا حتى هو la même chose، doublure ما دايرينش من الداخل. هذا الشكل هذا كيدير 30 اورو، فيه البوردو وفيه ال noir. La couleur صراحة tendance، هي اللي خارجه هذا العام، كانت خارجه العام فايت وهذا العام. زوينة la couleur ديالو، كيجي طويل. هنا شكل اخر، هذا كيجي قصير ولكن سخيخن، و la finition ديالو واعره، عجبتني بزاف. هذا داير 830 اورو. الا وصلتوا حتى لهنايا ما تنساونيش ديروا j'aime الفيديو، والا مازال ما اشتركتوش اشتركوا في القناة باش هكا يوصلكم اي جديد حطيته. هذا شكل اخر، هذا بال capuche و faux cuir، ومن الداخل سخون بزاف، مصوف من الداخل. هذا سخون صراحة ديال يامات البرد. ما عرفتش واش فيه d'autres couleurs، mais بان لي هنايا محطين غير ال marron. كاين هذا الشكل هذا اللي فيه الزيتون noir، هادو دايرين ب 32 اورو. هادو صراحة عاديين، ماشي سخانين بزاف، mais الثوب ديالهم الفوق الشكل اللي ما كيدخلش الشتا، imperméable. وندوزو دابا les doudounes. كاين هادو اللي كيجيو طوال حد تقريبا حتى الركبة هكاك وسخانين، كيديروا ب 24 اورو. عندهم جياب هنا بسنيسله، فيهم كما قلت جوج الوان، في ال noir وفي البوردو. وكاين هاد style هذا اللي كيجي بلا كمام بال capuche، هادو كيديروا 28 اورو. صراحة سخونين بزاف، زعما بطني. الطولة ديالهم ما طواليش بزاف وما قصارش. فيه هاد الزيتي وفيه ال noir، deux couleurs، والثمن 26 اورو لهذا الزيتي، وال noir داير 28 اورو. وكاين هاد les doudounes هادو اولا هاد les gilets اللي كيجيو قصار، هادو فيهم ال noir وفيهم البيج، هادو كيديروا 15 اورو. وبالنسبة les trenchs كاين هذا في البيج، هذا داير 36 اورو، وكاين فيه حتى le noir. كانت هذه هي الجولة ديالنا في بريمارك. انتظروا الفيديوهات القادمة، غادي تكون فيها الجديد ديال الاحذية و les sacs، وكذلك الجديد في البيجامات. حتى لهنا نقول لكم السلام عليكم، ونتمنى تخليو لي des likes الى عجبكم الفيديو. الى اللقاء.